غالبا انت دابا غتكون نادم على الوقت اللي ضيعتيه في 2019، وغتكون نادم علاش ما درتيش شي حوايج اللي كان خصك ديرهم ديك الوقيته، بحال انك تقرا شي حاجة ولا تعلم شي حاجة ولا تخدم شي حاجة. وفي الغالب غتكون في 2019 نادم على الوقت اللي ضيعتيه في 2015 وعلى شي حوايج اللي كان خصك ديرهم في 2015 وما درتيهمش. وفي الغالب انه من هنا لواحد 4 سنين ولا 5 سنين في 2029 ولا 2030 غتندم على هذا الوقت اللي كتضيع دابا، وعلى انك ما درتيش شي حوايج دابا اللي خاصك ديرهم. فالمشكل فين كاين؟ المشكل كاين في انه راه ديما كتفكر بانه راه غادي يجيو les conditions مناسبين ومازال غيتقادوا les conditions من هنا لقدام، alors que les conditions ما عمرهم غيتقادوا، و les conditions بالعكس ما حدهم غاديين وكيتعقدوا، والوقت ما حدا غادي وكتزير. يعني les conditions ديال 2010 ماشي هما les conditions ديال 2015، ماشي ديال 2019، وماشي هما ديال 2024، وماشي هما اللي غادي يكونوا من هنا 2030. يعني الا ديما كتستنى les conditions باش يتقادوا باش انك دير شي حاجة، غادي تجي 2030 وغادي تلقاك كتعيش نفس la situation اللي كتعيشها دابا في 2024، واللي هي نفسها اللي عشتيها في 2019، واللي هي نفسها اللي عشتيها في 2015. هاد ديما كتسنى les conditions انهم يتقادوا باش انك دير، وكون على يقين بان les conditions ما عمرهم غيتقادوا.